جو بعد حارة. بسم الله نار. الرحمن الرحيم. أبا صلوا على الحبيب، خلي قلوب الطيب. بسم الله الرحمن الرحيم. قاعد اسنترها، خلي اسنترها. يا الله. بسم الله. السلام عليكم حبايبنا، ان شاء الله تكونون بخير وصحة وسلامه وعافيه ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. زين، فانا معزوم اليوم يوم امي، فقلنا خلينا نشوف ايش حتسوي لنا اليوم يمه. راح اسوي لكم اليوم مقلوبة. مقلوبة الفطور مالتنا اليوم مقلوبة. مقلوبة باذنجان وبوتيتو. عاشت ايدك والله. بيدك. طيب، وهاي الصحة والعافية. فلفل الوان. اي يلا عاد خلينا نتوكل على الله. بسم الله، شوف المكونات. يلا. المكونات. هاي هنا طماطم، هنا فلفل الوان، هنا بصلايه كبيرة، خاشوقه وسط ملح، خاشوقه وسط سبع بهار، خاشوقه وسط كاري، نص خاشوقه صغيرة فلفل اسود، هنا كوبين تمن، هنا حسب ما حب، يعني اي واحد شي يحب يخلي. يعني تقريبا هنا حاطه جيت كيلو باذنجان، كيلو بوتيتا، هيك شيء لو نص كيلو نص كيلو. هنا كيلو. كيلو. باذنجان. اي okay. هنا نص كيلو بوتيتا. نص كيلو بوتيتا، حلو. يلا اول شيء ايش راح نسوي العاد؟ هسه راح نخلي الجدر على النار. يعني صلوا على الحبيب، خلي قلوب الطيب، اللهم صل على محمد وال محمد، ماجورين الجميع. لحم. وطبعا ندعي لكم احنا بالصحة والخير والعافية. انتم هم كيلو يدعوا لنا، لحم. عاشت ايدك والله. بيدك. انتم هم يدعوا لنا حبايبنا، دعاكم ودعائنا ان شاء الله مستجاب. تدعي لنا حجية، يعطيك الصحة والعافية. انا دعينا ادعي يوم. لكم من غير ما حد يقول لي. عاشت ادعي ايدك. للكل، ما انسى اي احد. الله يبارك فيك. يدللون علينا انت وياهم. يعطيك العافية والله. زين يعني هاي شنو هنا؟ شنو سويت لنا؟ شوربة هنا؟ شوربة عدس. شوربة عدس، ايوه انا حموت، يعني احب شوربة عدس صراحة، انا احب شوربة عدس. وكنا طرشي، هذا طرشي مالتنا. إيه. هذا المقلوبة لازم نسوي لها زلاطه، مو؟ ها؟ لازم نسوي زلاطه للمقلوبه؟ إيه، نسوي لها هسه. نسوي لها هسه. وهاي شنو هاي سويت نعناع. سمبوسك، هذا شنو هذا؟ إيه. ايوه السمبوسك همين. يلا الفطور. اكو هنا حلويات. هاي شنو سويت لنا هنا؟ اكو مال اسمه؟ جوز هند. جوز هند. جوز هند. يعني هاي جوز الهند، كريات جوز الهند الطيبة. هاي لب غراش، هاي همين حلوة. هاي بعد الفطور إن شاء الله. طبعا اكو هنا بقلاوات، اكو هنا حلاوة الجبن. خلي قليل من الزيت لأن الباذنجان فيه زيت. زين. وطبعا هي اللحم هم بيه يعني دهن. دهنية، دهنية. ولا تقولوا لي على دهن الحريات، اشوفه قدامكم. يعني لا حكيت ولا قلت، هاي قدامك شوفوا. اسوي دعاية لها، سويناها مرتين بالقناة، بس اكتبوا دهن الحر يطلع لكم. انت بس اذبلهن. ايه. شو منظر؟ سلكت اللحم. سلكت اللحم، ايش قد بقيتي؟ حمسته اول مرة. اي. سلكته بقى ساعتين، هو كل لحم انت حسب يعني. تحمسيه وبعدين تسلقيه؟ اي. اكو ناس تسلقه وبعدين تحمسه. لا، مو كل مرة. اي. كل طبخه لها شغله. اي بالضبط. من الريحة من هسه ما شاء الله. ان شاء الله صيام مقبول وافطار شهي. ان شاء الله. احنا سابقيكم ب5 ساعات، يعني احنا من هسه قاعد نشتغل وننزل الفيديو دائما. انا ننزله ويا الفطور، يعني ويا الفطور انزله يكون عندكم بعد الظهريه. زين، فاحنا سابقيكم ب5 ساعات. هسه هاي هيجي. اي. هسه شنو نسوي؟ نجيب اللحم نصفطه هنا. شوف شلون حامل. اي والله، شوف يعني مقسبه. هسه ناخذ الجدر هناك ونسوي باقي الشيء. يلا. هسه نخلي هنا البهارات، الملح، هم البهارات والملح هاي كلها حسب ذوق الواحد. طبعا يعني غسلته وخليته عبالك مبين ناشف. عاشت ايدك. هسه باقينا عين ساعة وشوية ان شاء الله الفطور، ساعة ونص تقريبا. هسه الباذنجان. ما شاء الله صرنا بنص رمضان تقريبا هسه. الله ان شاء الله يعطيهم الصحة والعافية كل الصايمين يا رب. ان شاء الله يا رب. يتقبل من الجميع ان شاء الله. ان شاء الله. طاعات. واحنا هسه بسنة 2025 ان شاء الله تكون عليكم بالخير والصحة والعافية ان شاء الله. امين. حلو. طبعا يجي غاسلتها. اي طبعا انت حتى لو ايدك ما غاسلتها بناكل من عندها معوده. هاي ايد امهاتنا، ايد امهاتنا الطيبات صدق يعني. يعني كانت امي مثلا قبل حتى لما نصور بالبداية كانت مثلا تلبس شفوف او هاي، اقول لها خذي راحتك، اخذي راحتك انت، كل شيء انت امهاتنا كل شيء مسموح لكم. الله يرضى عليك. اي والله. ويرضى على جميع المتابعين ان شاء الله يا رب، لانه انتم شنو وفقهم يا الله، لانه انتم ايدكم بركة، ايدكم اصلا هي نظيفة بدون ما تنظفوها هي نظيفة، لا تخافوا. الحمد لله. اي والله. والله المنظر روعه والريحه، انا قمت شنو عيني قالت لامي تعال من وقت شوية اقعد نصور وهاي، قلت لها لا عيني لا انا اروح واخذ لي فره واخلص وهاي واجي يعني شو اسمه قريب على الفطور، لان انا شنو قاعد اتعب نفسيا انا. ها تعبتيني. شو اسوي هسه انا؟ بس اقول باقي شوية. تصبر. لا اصبر اكيد طبعا، بس مو ما جيت الساعة 2 عيني باقي 4 5 ساعات للجزمه الفطور وهاي تعبيني نفسيا. هسه باقي لنا ساعة مو مشكلة. يعطيك العافية. الله يعافيك. حلو. بس نجيب المي. مي حار لو شنو؟ مي اللحم. مي اللحم، اي يلا خلي اجيب. يقول لك خلي اجيب مصفي. تجيب مصفي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. على قد التمن. شوف كان هنا التمن. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي هي؟ هاي هي. بس نخليه على النار. بس نخليه على النار. لأن جوا اكو باذنجان وبتيتة. زين. هذا كله مي بيناتهم. حلو، شيلي من قدامي. لا لا انا شايل. يلا 1 2 3. يلا هوبا. حلو. خليها على النار العالية. اي وبعدين نصي. خوش خلطتش هذا القبغ. ماشي؟ ايه هسه لنا نص ساعة وان شاء الله يكمل. ان شاء الله نص ساعة ونرجع لكم. ان شاء الله. ان شاء الله. طبعا هسه خلصت ثلث ساعة من النص ساعة، ضايل 10 دقائق. فأم استلمت الزلاطة. عاشت ايدك يمه. بيدك حبيبي. انا احب الزلاطة هاي الخيار والطماطم. نعناع خليت ناشف ما عندنا اخضر. اي. يعني فهنا الامور هاي ثلث ساعة وباقي لها 10 دقائق ان شاء الله. تصير الامور طيبة. شوف هذا الورد. طبعا الجو احنا عندنا حار زين، صح تشوفون هواء، بس شنو احنا نص ردان، يعني الدنيا اليوم 40 فعلا. هذا رمضان جانا بعز الصيف يعني. هذا الورد الاحمر. اي حلو هذا. اي. اي فعت عندكم شتاء هسه، احنا عندنا صيف هنا. انا حكي بس والله جتي نسمة هواء حلوة. بس هذا هناك كله جاردينيا. اي. بعد يعني شهر كله يصير ورد. هذا؟ إيه. حلو. يمكن حتى من هسه دا يصير. هاي هنا. شيء ان الورق مالته كلش حلو. اي ورد اصفر وابيض. اي ورد اصفر وورد ابيض وورد جوري. الله يرضى عليك. هذا الوجه الملائكي. احلى ورده امي، احلى ورده انت. الله يبارك. والله احلى ورده. زين ايش عندنا هنا بعد؟ ذني. ايه جبناهن جديد. انا قاعد اقول لك الجوري وطلعت قدام الجوري. إيه. قاعد هاي الجوري يعني. الله خلشتم. حلوة موجه. حلوة ريحه الجوري، تخبر ريحه الجوري. ايه. هذا الاصفر شنو من جايبيه؟ هذا اصفر ريحه حلو كلش. مثل عين الشمس هو. ايه صح، مثل عباد الشمس. هم حلو. شوف هاي الرمان. وينها؟ هاي هنا. ما شاء الله. كان بيها بس ما اعرف منو قطعهن. اي حلو. هاي صغار. هايات صغار من هنا. اي حلوات. هاي همين. ايه جوري. يا سلام يا سلام على ريحة الجوري. اصفر. هاي وحده همين. هاي هذا ورد طوخ. هذا اصفر. هذا اصفر. يعني كل ريحة الجوري ريحة واحدة. ايه بس الالوان تختلف طبعا. هاي هنا موج ابيض على اي وردي. هاي شنو هاي مال جيرانكم يبيعها هاي؟ هذا من اللي يبيعها يمكن كلهن مو؟ هاي شنو برتقال؟ هذا هو اسيوي هنا اعتقد فيتنامي يسوي هاي يبيع اشجار، هو يبيع دائما يعلن ويجوه هواي يشترون. الشجرة مالتهم فيها الافوكادو. هسه شوف. اي فهاي شوفي شنو هاي برتقالة سنديه والله ما ادري شنو كبيرة. شوف هنا كلها، شوف هنا هاي. اي هم الاسيويين خاصة اللي عندهم الزراعة يعني كلش محترفين بيها. محمل الشجر مالتهم ما شاء الله. هاي هنا همين حمله، ما ادري شنو هالثمار هاي مالتهم، ما اعرف شنو الثمار. اكو شغلات هي اسيوية يعني هم يعرفون. هاي شغله ثانية. ايه. نفس النوعية مالتهم. اي ما اعرف. اي بس عندهم هواي، هم هواي عندهم فواكه، هواي شغلات احنا ما نعرفها. ما مر علينا والله. عندهم شغلات مثل القطن، مثل الحلقوم. اي يعني فشي تشوفه مغري يعني شكله كلش حلو، بس ما اعرف ما ضايقين احنا ما نعرف يعني. شوف هاي احنا شلون احنا نعلق البانيه، شوفوا شو معلقين على هاي شو اسمه، شوفها هاي اكلهم. اكلهم هذا هو اكلهم. احنا ليش نعلق بانيه عنب، هم لا نشف يعني نشف زين، هم لا ياكلون هاي الشغلات عندهم يعني كل واحد ثقافات غير. شنو خلصت المقلوبة مالتنا؟ فد شوية، فد شوية باقي. يلا يا زين بس باقي شوية بس للفطور ما بقى شيء. سهلة. هنا قوجه. قوجه بس شالت حبايتين. اي يلا ان شاء الله سنت تشيل هواية ان شاء الله. هاي هنا ياسمين. ياسمين هاي. يعني بيها ريحه هاي؟ اي صدق؟ خليني اشتم. اي والله، اي والله بيها ريحه قوية. إيه. ما ادري انا خشتم بعد. هي ريحتها كلش قوية والله. ايه شلون هذا اسمه الشاي بالياسمين. ايه خلوا له نكهة فعلا يعني. ايه هاي الريحة نفسها حلو. عاشت ايدك. طبعا طبينا شلون ضربتنا الريحة، قالت لي امي شلون الريحة؟ قلت لها والله ايش اقول لك انا بعد فد شيء. عاشت ايدك والله. الريحة واحدة انا سطرتنا 5 دقائق و تكون جاهزة ان شاء الله. يا الله. هسه راح اخلي الليمون على الزلاطه. اي هاي ليمونه كاملة، وهاي زيت زيتون. انا جبت لنا يعني هاي القلبه علي اليوم. ايه بعد حارة يا رب. خلي وحدة فوق. لا بس وحده جوا، وهي لان جو بعد حار بسم الله نار. الرحمن الرحيم. ابى صلوا على الحبيب، خلي قلوب الطيب. بسم الله الرحمن الرحيم. قاعد اسنترها، خلي اسنترها. يا الله. بسم الله يا الله. بسم الله الرحمن. تشيليها انت؟ انت شيلها. يا بلوز وهذا اللحم. شلونها؟ والله لوز، اللوز يعني. شلونها؟ والله رهيبة، خليني اجي اصورها من هنا. ايه. هاي عيني. اها. هاي اللحم. هذا اللحم. بيده. إيه. عاشت ايدك والله. بيدك. يعني شغل عدل هذا. وهاي عين الزلاطه مالتنا والطرشي حلو، والشوربه على النار، حط ام الحجية على النار، ما باغى شيء على الفطور. شلونها؟ يعطيك الصحة والعافية والله رهيبة. عافية. شوفي يعني شلون. شوف اللمعة، شوف اللمعة، مو بس ليمون، يعني لمعة هاي شنو؟ الماس، ها؟ فضة، ذهب، شنو هاي؟ شنو اللمعة هذا؟ وهاي زلاطه. هاي زلاطه. وهاي الطرشي. والله شغل عدل عيني هذا اليوم. وهاي امي عزمتنا، امي عزمتنا، هو بيتنا طبعا، بس امي عزمتنا اليوم، يعني هاي عزيمتنا، فهاي احنا راح ناكلها بالف عافية على قلوبنا ان شاء الله. وهاي لبن. وهاي لبن. لا شوف عيني شنو عيني هذا، تضرب لك glass لبن من هذا وبعد الفطور قبل تروح تنام. زين عيني، فهذا الترتيب مالتنا اليوم. شوف عيني، هاي المقلوبة الشهية من ايد ام الحجية، وهاي الزلاطه والطرشي. يعني شو حاطط الاثنين لبن باعوا هذا، يعني هذا بعد الفطور تضرب له قلاصين، الله وكيلكم تنام للسحور بعد ما تضلك نايم. وهاي السمبوسه. زين وهاي السمبوسك. وهسه شوف شو اسمه، خلي همين العدس. اي ماشي حبايبنا، هاي هيك صار الفطور مالتنا جاهز. عاشت ايدك يمه. بيدك حبايبنا، هاي فطورنا لهذا اليوم، وكل عام وانتم بألف خير ان شاء الله. ان شاء الله حبايبنا، ونشوفكم ان شاء الله فيديو جديد. وتحياتنا لقائد الفريق امي الحجية، انا ابن محمود من استراليا، وفي امان الله. السلام عليكم. مع السلامة.